غنوريكم الفرق ديال الشوشوار العادي والشوشوار الاصلي. غتحلوا ليه الشبكة اللي كاينه اللور، راه واحد ال boulon ماشي نحاس، boulon بحال vis، هو vis راه هو في النقره لداخل. هذا عادي، هذا jack عادي. شحال هادي كنا كنفرقوا ما بين العادي وما بين ال original، ساهله بطريقة ساهله. هانتوما لاحظوا معايا، شوفوا ال d'origine راه هو فيه boulon تاع النحاس، هو اللي شاد الفرفاره، راه boulon ديال النحاس. العادي اللي قبل راه شادو غا واحد ال vis. هادشي باش نعرفوا ال d'origine من العادي. شحال هادي كنا ساهله باش كنعرفوا، كان الفرق في l'emballage تاع الميكا، الميكا تاع العادي ما فيهاش كتابه، وديال ال original فيها الكتابة. كان ال prise غليظ هو ديال الاصلي، والعادي بحال مثلا مونينيكس ولا راديو ولا شي حاجة، prise عادي. كنا كنفرقوا بحال هكا. البوطونات كانوا بجوجهم كحلين ديال ال original، ديال العادي كان فيه الاحمر مثلا، فيه اللوان. يعني كان الفرق باين. دابا ما بقاوش كيربحوا الفلوس في ال original في 15 درهم، والعادي كيربحوا فيه 170 درهم، 150، 160. دابا كما قلت لكم الفرق هو هذا. شوفوا النحاس راه هي لداخل، boulon ديال النحاس، هذا هو ال d'origine.